السلام عليكم، أزول، مسا الخير، bonsoir، مرحبا بكم في البايس الجديد هذا. في هذا البايس الجديد راح يكون معنا اليوم ضيف، واحد ال musicien بدا، نهار اللي بدا يدير الجيتاره بزاف الناس حبسوا الجيتاره، ال groupe راينا راي. نهضر على لطفي عطار، un des quatre éléments fondateurs du groupe راينا راي. لطفي عطار اللي راه معنا اليوم هنا بالجيتاره تاعو، ب l'ampli تاعو، هو عظمه وشحمه، هو يغني، انا نحكي عليه. لطفي عطار، مرحبا بك. لطفي عطار. Comment va mon ami؟ كيف راك داير؟ Ça va؟ الكاميرا تشهد باللي سلمت عليك، ماشي غير خمست عليك، un ancien ami. اتفضل، مرحبا بك. Mais tu n'as pas changé. Bien sûr، heureusement. لطفي، مرحبا بك على كل حال مرة اخرى. على بالي باللي سنيت معنا وتقلقت معنا، بصح مرحبا بك. La question que الناس اللي حبوا يعرفوها، اللي ما عرفوش راينا راي تاع بكري، وقتاش خرج راينا راي وشكون خرجوا les membres fondateurs، pour rendre à جعفر ce qui appartient à جعفر ولا pour rendre à لطفي ce qui appartient à لطفي. Quand est-ce né le groupe؟ Yeah. Il est né en 80. شكون اللي خرجوا les membres زعما اللي كانوا قاعدين يديروا؟ Membres fondateurs، قدور بوشنتوف، طارق شيخي، هاشمي جلولي et لطفي عطار et moi. صح. À Paris. À Paris، وين في باري هكذا؟ احكي لنا. في مينيلمونتون. مينيلمونتون، مترو؟ مترو مينيلمونتون، Porte Dauphine. D'accord. En 1980، هذاك الوقت les sons، les studios هنا في الجزائر كانوا ضعاف، بصح انتم vous êtes arrivés à enregistrer، وانت وصلت باش بالاستوديو تاعك تخرج، ب l'ampli تاعك تخرج un son في الاستوديو، خرج و malgré ça خرج للناس، il est potable، un son اللي الناس مازالوا يهضروا عليه. كيفاش؟ Tu sais، d'abord على بالك on a fait la navette entre Paris et Petit Paris. بلعباس. بلعباس. Donc tu imagines، pendant 2 ans حنا رايحين مولين رايحين مولين باش نفيناليزو l'album. Et en fin 82، décembre 82، دخلنا الاستوديو، درنا les huit titres. وين استوديو؟ استوديو سولاريس في mon château. في عندك château؟ في Château Rouge. Château Rouge ماشي تاعك ولا Moulin Rouge؟ لا لا، Château Rouge. Château Rouge. Château Rouge. Mais tu sais، cette histoire-là، c'est-à-dire si on parle de Raina Rai، comment il y a eu un déclic، comment il y a eu des هذوك les C'est important à savoir. حاجة اللي ما يعرفوهاش، نهضروا عليها quand même. Regarde. On était invité à Radio Soleil. C'était la période تاع Mitterrand. Et وقت Mitterrand، donc il avait comment نقولوا، il avait ouvert les portes aux radios libres. Donc il y avait beaucoup de radios، dans beaucoup de radios algériennes. تاع les immigrés، Radio Soleil، Radio Tomate، Radio Il y avait plein de radios. Radio فلفل، Radio Donc, كاوكاو. Oui, non، c'est vrai، c'était vraiment. في دار هكذا، استوديو صغير، غار صغير يدير Exactement, راديو. oui, à Barbès، partout, partout. Donc, هاد la Radio Soleil، كانت c'était un peu en haut à Ménilmontant. Il y avait une salle، il y avait une petite salle en même temps. C'est comme si tu veux، comme ici, il y a une radio et en même temps il y a une salle de concert، une petite salle de concert. Et on était invité à jouer là-bas. En tant que En راينا راي. En tant que Raina، même pas Raina Rai. راينا Raina. برك. Raina. On s'appelait comme ça au début. Hein. Donc bon، دخلنا la radio تماك ونستناو ال passage تاعنا، ناضت بونيا. Il y avait un groupe qui jouait، ناضت بونيا بين les Algériens، ما enfin maghrébins، توانسة، les Africains، ناضت كبيرة. Une bagarre africaine. Une bagarre على بالك africaine، tu peux le dire. تخلطت الحالة، جا عندنا مومو، je me rappelle bien، جا عندنا: il faut que vous montiez maintenant، خاطر غاد باش pour les calmer. حنا طلعنا sur scène وانا كنت نغني à l'époque، c'était moi le chanteur. Mais moi je sais céder ma place aux gens qui sont meilleurs que moi. Je n'ai pas هذيك la culture تاع m'approprier وانا تاع نكذب ولا عليه. C'est tout en ton Ça، c'est une réponse aux applaudissements. Hein. Donc, on est monté sur scène. والله العظيم من نهضر لكم هضره عشناها. Je vous jure. كي قلعنا طير طايله، يا واش من البنية دي كانت تماك عاشوا يتسالموا، tout le monde قاعد يتسالموا منا وطلعوا لنا sur scène قاعد يسلموا علينا. Tu vois، c'était un signe. Il y avait quelque chose. Donc من راينا ولينا الراينا. أنا جايك. خرجنا من la scène. وواحد كان تما قاعد تما يلعب mandole وكاع كل شويه، bon، mais je cite pas son nom bien sûr. كان تما الراي تاعكم c'est la merde. شفنا فيها هكا، ah bon، مالا à partir de maintenant راك تسمع راينا راي، زدنا راي. اه، تسمى c'est grâce à cause de lui en même temps qui ولات. Ouais, c'est-à-dire que ça s'est déclenché d'une manière, مالا راينا راي، راي تاعكم مالا راينا راي. Ça s'est passé comme ça. Mais tu sais, ce nom-là, pour que les gens comprennent, en Algérie, beaucoup de monde ne savent pas vraiment. Vraiment, tu sais, ce nom-là, c'est une liberté. Le raï, c'est une liberté d'expression, c'est une démocratie, c'est un savoir-faire, c'est des gens intelligents, c'est un peuple intelligent, راينا راي. Tu vois ce que je veux dire؟ نعم. À l'époque d'Aziz Mati, Lalou et toute la, tu sais, et toi et tout. Tu vois, c'est pas n'importe quoi. C'est l'Algérie, c'est la belle Algérie des intellectuels, c'est des savoir-faire. Tu sens l'avenir dans ce pays-là. On le sentait, on le On le ressentait, sentait, on ouais. avait un espoir monstre. Tu te rappelles, on le sentait. Mais toujours est-il, il ne faut pas couper liesse. Mais on coupe pas parce qu'on est là. On est là pour cela d'ailleurs. Voilà. Voilà un peu l'histoire تاع راينا راي. de راينا راي. Que sont devenus les bon الهاشمي دلول؟ Ouais, هاشمي, ouais. هاو هنا. راه هنايا de toute façon, moi, ce groupe-là ديالهم يسموا روحهم راينا راي maintenant, je ne reconnais qu'un seul membre fondateur. Qada, il a chanté. Dahman, c'était Amarna, beaucoup plus dans le groupe Amarna. Et le reste, si tu veux, c'est Raina Hak. Le groupe Raina Hak avait fait Hashmi à l'époque. مع عدة بوجلال. Quand il y avait راينا راي, il y avait الاتصال entreprise كي راح اتصال entreprise عمارنا. Ah, voilà, ouais, il y avait toute. Il y avait Mais toujours avec l'esprit راينا راي. Toujours, parce que quand j'ai fait Amarna, en sortant du groupe à l'époque, donc j'ai fait Amarna, donc si tu veux le son, il a changé de coin là. Ah. Mais le cachet il était Le son روح لعمارنا et bon. Mais le nom qui changeait، بصح le son de cachet لطفي عطار كان. Voilà, à ne pas oublier aussi notre ami Abdallah. Ah. Abdallah Tarkmani. Tarkmani, oui, راه في Lyon. Ben, ce gars-là, je vous le dis, je raconte un peu, je vais abréger un peu pour lui. Je l'ai découvert à l'âge de 12 ans, 13 ans, dans le mariage de son frère. C'est un gars qui chantait Otis, à l'époque de Otis, Ah, Otis Wilson Redding. Pickett. Mais c'était un beaucoup, Otis, il était dans le rhythm and blues. Otis Redding. Ouais. وقلت لخوه نعقل عباس، قلت له écoute, celui-là, parce qu'il a chanté avec nous في العرس تاع خوه. خوه je vous dis ça. قلت له celui-là, il viendra dans mon groupe. Tôt ou tard, je le ramènerai dans le groupe. Oui, il est venu. Et il est venu. Mais regarde, il a joué, donc il m'a remplacé, si tu veux, dans Raina Rai, quand j'ai fait Amarna. Il m'a Après, هو في remplacé. راينا راي. Ouais, mais c'est un monsieur parce qu'il compte. Voilà. Et il a joué avec Khaled. Il a continué sur Khaled. Et là, je suis en contact maintenant pour des trucs, بالك إن شاء الله, on fera ensemble et tout ça. إن شاء الله. Parce que lui, pardon, hein, معليش معليش. lui, je le voyais beaucoup plus représenter le Diwan. Tu vois. آه، وعلاش spécialement الديوان؟ Parce que ce groupe-là, ce Raina Rai-là, ce n'est pas un groupe هكا تاع موسيقى. C'est toute, tu vois, c'est toute une dimension. ماهوش غير موسيقى. C'est une philosophie musicale. Et Abdallah, je le voyais en tant qu'il représentait صحاب الديوان. صحاب كما يقولوا القناوة، mais الديوان beaucoup plus. احنا en Algérie, on dit الديوان. Et je le voyais comme ça représenter cette masse تاع القرقابو parce qu'il a la voix. Il a la voix, lui. Le Ce gars, timbre تاعه. Voilà. وقلت لي كاين deux autres éléments qui sont à l'étranger واقيل. Il y a Qaddour Bouchentouf, قدور بوشنتوف. qui est dans les radios. C'est un gars qui est dans les radios, qui était un membre fondateur, pas forcément un musicien. Vous voyez ce que je veux dire؟ Ouais. Il a contribué à la Il a formation du contribué, groupe. il était avec nous, il faisait un peu de percu, mais c'est un gars de radio, des médias et tout ça. Il est en France. لا باس به. Et il y avait Tariq Chekhi. Tariq Chekhi. Il y a aussi Tariq Chekhi, qui est l'arrangeur de Raina Rai. Et il a arrangé, pas, il a arrangé l'album justement تاع Zina. Zina. Oui, هذه l'histoire تاع راينا راي ورانا راي en 2013, من 80 2013, le راينا راي existe toujours, l'âme راينا راي existe, le cachet راينا راي existe toujours grâce à la ténacité تاعكم نتوما. Il faut le dire, c'est pas facile de tenir un groupe, de maintenir un groupe, de maintenir une idée, de maintenir un cap, surtout عندنا هنا وين c'est y a des تاعنا اخر تاع كي y avait des gens, y avait les paroles، شكون اللي كان يدير لكم les paroles؟ Ah, au début, non, au début c'était des textes, le texte تاع زينة ولا تاع تاع ال patrimoine. تاع patrimoine et tout ça. من بعد في زغيدة، bon, déjà que ma femme, elle a commencé معايا dans عمارنا. ها. D'ailleurs, c'est elle que j'ai jamais, je ne pensais même pas بلي تكتب les paroles. Et elle était beaucoup plus prof de français. Donc ولا تكتب بيا les paroles. مدام عمرنا راهي انا رواحي، مدام عمرنا. مرحبا بك مدام. الله يسلمك، جوزي منا مدام. Où est-ce qu'il est mon verre؟ هذا هذا هو. شغل يدور هكذا كيما الساعه، وهذا تاعك مدام، هذا تاعي، هذا تاع l'invité، هذا OK. تاعك. راجل. مدام مرحبا بك. اهلا كمال. الله يسلمك. Ça me fait plaisir de te revoir. الله يسلمك، الله يعطيك ما تمنى ان شاء الله. شحال هذه؟ شحال. Tu nous as connus bien jeunes, on est grand-père maintenant. الله يبارك فيك، grand-père c'est vrai. Ça aussi. الله c'est le temps passe Les vite. anciens combattants. Victimes de guerre. Enfin, non, de gloire quand même. De Moi, je gloire. préfère. Madame, vous avez écrit pour Raina Rai. وعلاش كتبتي لهم علاش؟ Parce que نأمن في راينا راي بزاف، j'aime beaucoup راينا راي. Et vous êtes C'est un ال manager تاعو هو. تاع لطفي oui. تاع لطفي، pas راينا راي. تاع لطفي. تاع لطفي. Moi, j'ai été une fan, j'ai adopté tout de suite Raina Rai parce que comme dit Lotfi, ce n'était pas que de la musique. انت انت كما عرفتي قبل ما تتعرف. عرفتي قبل ما يغني ولا من بعد ما يغني؟ Ben, là, Lotfi, moi je l'ai connu musicien, c'est pour ça que moi je suis sa deuxième femme, la guitare هي الأولى. درت لها عرس ولا حضرتي في العرس ولا ما حضرتش في العرس تاع ال mariage la guitare ما حضرتيش؟ لا. Non mais c'est vrai, hein, Lotfi n'a de passion que pour sa guitare, hein. Mais il est quand même chaleureux, accueillant. Oui, mais s'il fallait faire un choix, c'est la guitare. C'est ce qu'il veut. ما شكيتش ما شكيتش dans le choix. Non, mais moi je هذا. l'accepte bien, ne crois pas, je le respecte pour ça, hein. نقدره. Sans ça, كون جيت ما نقدرش هاد الصوالح ما نقعدوش في رحبة. Ne crois pas, c'est pas facile. Un couple d'artistes, c'est pas facile. تعيش ماشي معنا. سهلة. Déjà c'est difficile à À supporter. gérer, bien sûr. Il faut d'abord que l'artiste هو il s'impose pour pouvoir s'imposer avec sa famille dans une situation artistique ماهيش سهلة. Madame prof de De prof français, de oui. De français. formation, oui. قريب تدي la retraite. Non, مازال. Et puis, tu sais, l'enseignement هنايا, j'ai pris beaucoup de congés de longue durée. J'ai bifurqué. وراي درت. غير بدات l'année scolaire, puisqu'on profite, غير بدات l'année scolaire, les enseignants بداو ب la grève، بداو ب la grève، يخموا على les intérêts تاعهم، ils oublient toujours les intérêts تاع l'élève. مش عارف، انا je غادي نبان لك انا un peu à part, mais انا je me suis toujours mis du côté de l'enfant, du côté de la victime حب يقول. Ben oui, parce que ce sont nos enfants. هادو ce sont nos enfants. On est en train شي خطرات de les censurer, de leur en vouloir par un programme que nous-mêmes nous avons établi. Ça n'a pas de sens. هادو ولادنا، ce sont nos enfants. Ben, nos parents ont réussi beaucoup mieux que nous. Nos parents, nos grands-parents, ماشي قاريين. C'était des gens pratiquement illettrés, mais d'une grande culture. Ils ont pu inculquer des repères et des valeurs اللي حنا on n'a pas pu les faire avec nos enfants. واش هي la meilleure chanson ولا le meilleur texte ولا la meilleure عفسه ولا مش عارف idée اللي كتبتيها انت وعطيتيها للطفي قال عجبتك، قال هذه oui؟ Lotfi, en général, كاع les textes que je fais, bon, يعجبوه parce que ما ينجمش يقول لا لا. لا لا لا، parce qu'on travaille ensemble, les thèmes. Mais ليك انت اللي يعجبك يا انايا la première c'était خلوني نبكي على راي، انت تعقل عليها، déjà parce que جلالي كان الله يرحمه صغير، جلالي était jeune، وانا تما كنت نكون نقول لك la vérité، زعما عانت شويه من مصطفى ابراهيم. J'avais envie de me heurter. Mustafa Brahim تاع بلعباس. C'est le grand poète, c'est un grand monsieur. Je voulais un peu me heurter à cette culture. شعر الملحون، نبغي بزاف انا شعر الملحون. Des bien, tu sais, انا شادر dernièrement, j'ai essayé de répertorier كامل هذاك le vocabulaire تاع الملحون اللي دروك qui n'est plus d'actualité، ما بقاش، tu vois. وديري فيها livre ان شاء الله. Oui, le fou de زينة، مجنون زينة، زينة ديري لاتاي. لطفي ودارت اتاي واتاي يكون مشحر. نعاودوا حنا ثاني، ماشي غير Roméo et Juliette، on peut pas se permettre، حنايا on peut se permettre. هذيك تاع واش غادي يغني، خلوني وخلوني ونبكي على رايي وخلوني وخلوني. J'ai géographiquement, tu vois, fait un peu la carte de Belabbes avec de la poésie lyrique. كاين هذا وكاين معويله، تعقل عليه، معويله على باريس. C'est un mouvement. À l'époque, il y avait des filles qui partaient. C'est les filles qui ont commencé à partir. Et qui revenaient. Je sais pas. Non, qui revenaient. Bon, حنا كان الناس اللي يروحوا يrevenaient. والله البنات، je me rappelle au lycée, tout ça, elles avaient la mal vie, tout ça, elles étaient incomprises. كانوا يمشوا. Donc j'avais fait Delali Mawila, c'était un texte très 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 fort et chanté par Gilali. Gilali arrivait, il arrivait à chanter un texte écrit par une femme pour les femmes. Il avait un style, il avait un grand style. Puisque هضرنا على الجلالي الله يرحمه، بزاف قال لك باللي كيما الجلالي، le groupe راينا راي n'a rien fait pour l'aider قبل ما يموت وبعد ما مات. Oui, parce que on doit clarifier le point هذا، الله يعيشكم. Enfin, هما même pas le groupe راينا راي، هما ils nous ont accusé, ils ont accusé Lotfi personnellement. Regarde ce que j'ai fait pour Gilali. J'ai ramené tous les chanteurs تاع بلعباس dans un kabyle, ils ont chanté tous خلوني نبكي على رايي. J'ai fait un hommage artistique. Artistique. Et on a demandé, on a donné le CD à madame la femme de Gileli pour qu'elle puisse le commercialiser et se faire une rentrée d'argent. ما يكون غير الخير. إن شاء هذا الله. لا un élément. راح نزيدو نكملوا la discussion. عندنا ضيف واحد اخر اليوم كي نبدا بالعباس عنده حتى علاقه مع الراي، جاي من الجهه اللي منا، جاي يغني قبيليه، chanteur kabyle اللي عنده un avenir، مستقبل زاهر في الماضي، non مستقبل زاهر صح. حسين ازار، مرحبا بك. شفتوه déjà، عقلتوه كان حسين. مرحبا بك حسين ازار. على بالي بلي timide، يحشم شويه حسين ازار. نحي والو، non، ريحي معنا مادام، مازال ما تروحيش، ريحي معنا شويه. حسين ازار، وقتاش بديت تغني؟ واش علاش حسين ازار؟ Est-ce que ازار معناتها la racine ولا c'est ولا le hasard؟ ولا le hasard؟ La racine. C'est bizarre. La racine, la racine. La racine. كنت في un groupe اسمه حسين اسمه ازار. Groupe Azar en 83 84، groupe Azar. تسمى من 83 84 كنت تغني. شحال من البوم درت؟ دوك 12 13. هاد 12 13، pourtant قال لك يقول لك بلي يعجز يدخل الاستديو، يحشم يروح يغني، غير يوصل يبدا يشوف ميكرو يحشم يدور راسه. صح. كما قبيله. كيما ياك، c'est vrai. بصح fois déclencher خلاص. اه oui، ما حتى واحد يحبسو. ما يحبسوش. صح. Des fois العرس يخلص وهو مازال يغني، c'est صح. لا، انت درك راح تغني درك غنيه مع الاوركستر تاعك، راح تغني غنيه. صح. واسمها الغنيه هذه؟ هذه تاع public، grand public. ماشي public averti. اه، ماشي averti. ما فهمتش صح واسمها، معليش والله. واسمها الغنيه؟ الله الله ربي فرح. الله الله ربي فراج، هذه واسمها الغنيه. معليش، ربي يفرج علينا ان شاء الله ونفهم واش حبيت تقول. En attendant روح غنينا هذه الغنيه. ما يعطيك الصحه، sous les applaudissements تاع ال public. يعطيك الصحه، روح نوض. بعد جهد طويل، الله الله ربي يفرج. يا ثينا يمنا ثينا يمنا ثينا يمنا ثينا يمنا، تروح تزوج يا هيا. الله الله ربي يفرج، إيه. الله الله ربي يفرج، الله الله ربي يفرج. ثينا يمنا تروح تزوج يا هيا. الله الله ربي يفرج، الله الله ربي يفرج، الله الله ربي يفرج. ثينا يمنا تروح تزوج. إيه، تبدا تسلي تمسى عيوني، تبدا تسلي تمسى عيوني، تبدا تسلي تمسى عيوني. يساولي ورحم تسمينا يا هيا. تبدا تسلي تمسى عيوني، إيه، تبدا تسلي تمسى عيوني، تبدا تسلي تمسى عيوني. يساولي ورحم تسمينا يا هيا. الله الله ربي يفرج، إيه. الله الله ربي يفرج، الله الله ربي يفرج. يا دينا يمنا تروح تزوج يا هيا. الله الله ربي يفرج، الله الله ربي يفرج، الله الله ربي يفرج. دينا يمنا تروح تزوج. تبدا تسلي تمسى عيوني، تبدا تسلي تمسى عيوني، تتسلي ذايق فافن، تتسلي ذايق فافن، تتسلي ذايق فافن. 55 طاقزين يا هيا تتسلي ذايق فافن. يعطيك الصحة. ولا تقعد ولا يعطيك الصحة. على كل حال هذه الأغنية نسينا على بلي كاين. دوك نبداو partie دومين. عندك كلمة تقوليها قبل ما تخلينا؟ الله يعطيك الصحة. Je remercie surtout les musiciens. وحنا نقول لك يعطيك الصحة اللي جيتي اللي شرفتينا على كل حال. ودير في بلاصتي واحد يربح quand même. حنا نلعب مع راجل، donc ماذا بينا واحد يخسر باش راجلك يربح. يعطيك الصحة. الله يسلمك، يعطيك الصحة مدام. مدام تروح تريح معنا انا toujours في ال plateau en attendant نجيبوا groupe واحد اخر. هاد ال groupe c'est un groupe de jeunes يغني style واحد اخر، ما راي ما قبيليه ما شعبي ما والو، ولاد حومه، ماشي ولاد حومتي انا mais بصح ولاد حومه، ولاد حومه مانيش عارف اما حومه، هما ولاد مدمرة. مرحبا بكم، تصفيق عليهم. يجي انا اللي مؤمن صح. مرحبا بك، تفضل. اروح جوز، تفضل تفضل، معليش جوز تفضل، دوك يديروا لك الميكرو. صحيت خويا، على سلامتك على سلامتك. نبداو بالدومين، تسلك الدومين لطفي. يا ربي وستر، لازم نربحوا au moins pour sauver l'honneur على كل حال. وانت تسلكها دومين؟ انا نسلكها belote. belote مزيان ما نلعبها مع خسارة. وانت تسلكها؟ راني عندي ديبلوم كاع في الدومين. تما رايحين يربحونا لطفي، بصح حنا معليش، حنا ربي معانا. On est des bons perdants. La première partie هذه واسمها بين الحباب، تسمى زوج contre زوج، frère contre frère. ديبلوم شريته على كل حال. هاي هام أربعة، هام أربعة، هام أربعة، هام ثلاثة، أربعة، هام ثلاثة، هام ثلاثة، هام ثلاثة، هام ثلاثة. في اللي عندك سبعة تلقى بلي كل واحد عنده سبعة، اللي ما عندوش double six ما يحطوش، واللي عنده يحطو ماذا به. الرضا الدور والزهر يدور، اللي ما ربحش اليوم يربح غدوة. اللي أنايا ها اللي كان يلعب رانا ملاح. شكيلي خويا. ولاد بمبرة. بدم بمبرة. بمبرة، واش معناتها بمبرة؟ أما حومة، وين جاي الحومة؟ هذه جاية في l'Afrique. بمبرة هي c'est une ethnie و une tribu africaine جاية في المالي. معروفة دوكا في المالي. بصح واش داكم ليها؟ وعلى دوك نفهمك علاش، parce que في القناوه كي جاو عبيد بكري، كي جاو عبيد la tribu هذه بمبرة faisait partie من العبيد هذوك اللي جاو وجابوا لنا هنا الديوان والقناوه. واش الديوان والقناوه واش هو الفرق بيناتهم؟ هي حنا في الجزائر نقولوا الديوان. الكلمة الديوان ولا بلاد. ولا بلاد. تونس يقولوا اسطنبولي. مروك تاكناويت. تاكناويت صح. وانتم كي جابوا انتم علاش حتى رحتوا la tribu هذه؟ واش داروا la tribu هذيك؟ parce que في le jargon ديوان. شكون اسمح لي، شكون لعب دركا؟ دالتي. ليك العب، درتها لك بالعاني باش تخسر بصح. دالتي حنا نديرها كيف نديروها. قال لك اللي ما عرفش يلعب يلصق. بدا يستعرف. مع الاول ركبت لنا الخلايا باللي هكذا منا. في le jargon تاع الديوان ما نقولوش titre ولا غنية، نقولوا برج. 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 البراج المفقودين كاع في l'Algérie هما براج de type بمبرة. كاين بزاف les types تاع البراج. هاوليك هذه جاتنا مالي مليكة خداوج العمية مخبيه مور ال rideau راهي دير الحاس. donc البراج المفقودين كانوا عند بمبرة. حنا واش حبينا نديرو؟ حبينا حنا on voulait faire revivre le nom تاع هاد la tribu، premièrement par le nom تاع ولاد بمبرة، en second lieu en faisant des recherches نعاودو نحيو هاد البراج هادو. صح. تما براج شغل برج دلاع، شغل برج بطيخ، قدام البراج. صح. في القناوه ثاني كاسنا باش كاين بزاف حوايج، كاين des termes spécifiques لهاد ال style هذا. اللي يغني واسمو؟ اللي يغني الكويو بونغو يقولوها. اي يعيطولو كويو بونغو. كويو بونغو. اللي ما يغنيش، اللي uniquement musicien. Musicien كويو. كويو كاين deux termes، soit كويو كيدير les chœurs ويقرقب كويو، وكاين les danses كانت la danse واسمها كويو. كاين une danse spécifique يعيطوا la danse كويو، واللي يديرها واسمو ثاني، واللي يديرها c'est un كويو. صح. واللي يغني كويو بونغو، اللي يلعب بالقنبري المعلم. المعلم. وعلاش المعلم تما c'est un titre ولا باش توصل المعلم زعما شغل c'est une vraie valeur تما au sens propre du terme؟ معلم زعما شغل vraiment شيخ تاع صح. ديوان parlant, oui. معلم معناتها يعرف كاع. شغل جاز على كلش. البراج يعرف la suite chronologique تاع البراج. في الليلة يعرف وين يبدا، يعرف les notes spécifiques، يعرف ويمدوا له ويقدموه باش يولي معلم. ماشي. يقدموه المقدم، يقولوا المقادم. المقدم c'est le maître de cérémonie parce qu'à la base c'est une musique rituelle الديوان. وكاين بزاف البراج، يقول لي، هضرت هذيك الخطرة مع واحد قال لي راني نحوس على البراج المفقودين هذوك اللي راحوا، قال لي فيهم معنا كبيره، راني نحوس، قال لك بصح نوصل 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 هكذا وما عندك كاينين limites، تسمى ما كانش وين تزيد تحفر هكذا، شغل ماشي مكتوبين اللي غناوهم راحوا. Oui, bien sûr, parce que هي موسيقى هي de bouche à oreille، وكاين اللي ماتوا، الشيوخ اللي ماتوا خلاو معاهم le savoir هذا، كاين اللي على بالو. كاين هنا جزيرة كبيرة والديوان كاين في الجزائر، كاين mais حابين يقعد الديوان pour les familles برك. شغل famille. Les familles قناوه، يعطيك الصحه. وانتم est-ce que تنجموا تدخلوا les familles هادو تجبدوا؟ اه، رمينا شويه، رمينا شويه. انا بالعقل بالعقل، كاين des familles، كاين معلم محمد بحاز تاع بليده. هكذا يعلمنا البراج، يعلمنا parce que هو يلعب طبل، هو كانت في القناوه كاين طبل aussi. ما تشوفهم هكذاك بابا كيما نقولوا بابا سالم. هادو قناوه بابا سالم ديوان. نعم، والمعروف فيهم كاع شكون؟ في الجزائر؟ آه. بابا سالم هو المعروف فيهم. لا لا، بابا سالم ماشي هما اللي قناوه بابا سالم. بابا سالم يقول لك بابا سالم exista. قالوا لنا حنا تاع باريغو. الديوان في باريغو، قالوا لنا بابا سالم صح c'est un nom qui a existé. في بليده؟ لا لا. في باريغو. ماشي في بليده. ماشي في بليده دي. D'après واش قالوا لنا. اه، معليش. و donc اللي خرجوا منه هو خرجوا منه اللي تبعوه، ولاو يتبعوا uniquement بابا سالم parce que هو اللي كان معروف هذاك الوقت. لا لا، هي بابا سالم حنا دوكا تسميه. اه، اللي من نلعب دركا؟ ليا toujours. اه، علاش ليك انت؟ آه، ليا. ليه ليه؟ ليه؟ ليا. بصح علاش؟ بصح علاش؟ دوبلي. لتيتني بالهضره و يعني هذه قلت مخدومه، انت قلت لنا عندي ديبلوم ونخليوك تربح ولا؟ معليش، او راسي حبيبي. وقلت لنا بلي نبداو بالخدعه. ها ها، قلت لنا نبداو بالخدعه، est-ce que نجمو خفتك يا خويا. Est-ce que عجبكم style هذا؟ Bien sûr، كي رانا نديرو فيه ça veut dire عجبنا، وحنا كان مع les plus jeunes في l'Algérie اللي نديرو هاد style traditionnel. ومع ورانا راي واش راكم فيه؟ خلاص، ما يكون غير الخير ان شاء الله. اه، symbole تاعنا تاع الجزائر tout. Donc كيما لطفي يلعب، لطفي راني معاك، ما تخليناش نطيحوا يا لطفي. لا لا. مليحة لطفي. لا لا. لطفي، مور ال premier enregistrement واش كان فيه؟ طيلة. اه، فيه الطايله هكذا، زينة زهري وين المغرب. المغرب. À l'époque déjà il y avait l'initiative هذه تاع la perspective هذه تاع le Maghreb. Même la jaquette de la cassette. كانت فيها les drapeaux تاع Non, il y avait la carte de la carte du Maghreb. Du Maghreb. Quand tu fais attention vraiment, c'était la carte du Maghreb. Non, on était en avance quand même. Quand même. Et صح، en avance في كلش، في les idées، في la musique. لا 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 لا. في les arrangements. Tu sais, moi, à un certain moment à l'époque, j'avais parlé avec certains responsables qui m'aimaient bien et qu'on on s'écoutait quand même. À l'époque, on s'écoutait parce que avec النيف تاع البلاد, tu vois, il y avait la vision تاع البلاد et la jeunesse تاعنا et le demain, le devenir. Et on parlait de ça. قلت لهم si on fonctionne comme fonctionnent les Anglais, هربنا هربنا هربة صحيحة. أولية. ليا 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 ليا. اه، c'est pour lui. صح، زيرتني شيخ، جوز حبيبي، زيرني. Et finalement, bah, on a. Il y avait هذيك ما ها ما Tu sais, avec la culture, avec ce que nous avons comme richesse dans l'Algérie, الديوان، الراي، القبايلي، الصحراوي، التارقي، السطيفي، enfin, tout الأندلس، الشعبي. T'imagines? Nous sommes le seul pays dans le monde qui a avant tout, qui avons cette richesse culturelle et rythmique. Rythmique. Tu t'imagines? حنايا on peut faire quelque chose de très très grand et à partir de là, vous vous aidez parce que comment fait la reine Elisabeth? حكمت les Shadows et les Beatles, ils ont pris en charge, ils ont vu l'enjeu mondial. Pour envoyer le monde entier par la culture, parce que بركاهم les guerres, هما حتى هما ils sont pas bêtes. Tu vois? Et c'est comme ça qu'on connaît les Beatles, moi. Comment j'ai connu les Beatles ou les Shadows ولا Clapton ولا Hendrix ولا ما عرفت شكون هو هذا. Tu vois ce que je veux dire? انا كنت صغير. La culture, ça. نسيت نعطيك انا اللي عرفت انا كيفاش ال Japon اللي ما عندوش ال football وما ال football ال ballon كاع ما يدورش في ال Japon، اللي ما عندهمش ال football تما، ماشي قال c'est un pays وين يلعبوا ال football برا ولا ما كانش. ال Japon ما فيهاش ال football، وصلوا باش داروا ال football وطلعوا la Coupe du monde وداروا تكلاساو في وصلوا. كيفاش نهار اللي عرفت بلي l'histoire هذه فرينا مخي، عرفت باللي داروا un dessin animé كابتن ماجد. هذاك dessin animé هو بال dessin animé هذاك الميكي، هذاك dessin animé هذاك عرف les Japonais ce que c'est que le football, l'équipe, les règlements تاع ال football, les équipes كيفاش نداروا، les divisions, première, deuxième division, les championnats، ومع داك les championnats mondiaux ولا Coupe du monde، ومع كاع tout le monde suivi avec des années plus tard ال Japon الحق دخل la Coupe du monde، الحق une place honorable. وين حنا اللي عندنا البالون عاودنا ولينا اللور بلا dessin. حنا لازم يديروا لنا dessin animé واحد اخر باش شغل داروا لنا dessin animé باش نرقدوا، هما طلعوا avec هذا تسمى ceux qui savent ce que c'est la culture, le poids de la culture, la dimension culturelle، واش تدي، واش تجيب، واش تطلع. C'est pas بير هاي دوك اللي من هنا اللي يعرف ال domaine انا تكوانسي. On aurait pu fermer les puits de pétrole. ال domaine تاع انت ما تعرفش تلعب. Pas besoin. خاطيك ال domaine. ها قول بلي انت ما تعرفش صاحبه. لا تحرصني بالله ومن بعد ما اطلقني الله يعيشك هلا. ليك انت لطفي. راني عارف انا. Normalement هادي. اطلقني لطفي، راني مكوانسي. انا ما عندوش، ما عندوش هذا، ما عندوش انت هذا ما عندوش. يا وشوفنا في يدينا قالوا الكاميرا خبيرة. يلعب. ما تلعبش، يلعب يلعب. لا لا تحرصني بالله. مسكاره. ما تلعبش، خليني نلعب انا. ها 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 ها. هاك طاحت ها. واش تحرصتني؟ انا حسبت راه عندك. وقرا حتى بكر انا كي بدات على بخرج راينا راي وخرج ثاني domaine domaine. لا لا. Pardon. معليش، روح بالعقل برك. حرصني بالله من بعد. لا انا مشري هذا، مشري شرينا كور élément تاعنا هذا، élément تاعنا هذا. اش بيك؟ ياك معانا، بالك نخسروا، بالك نخسروا ما تخرجش بلاطو. يا زيتونة، 3 سنين بعد حرق الدبلوم تاعو. هذه واعره. وعلاش واعرة؟ ياك راح نلعبوا باطل، ال jus خالص، الكاطو خالص، قهوة خالصه. هذه بلع. هذه شابه هذه. شوف. هذه تبلع. هاي ليك شابه، كنت نستنى فيها. يعطيك الصحه، ويلعب معايا، قلت لك c'est un élément تاعنا. تخاف. نشوف. يا زغيدة ديري لا يا عواني، ديري لا، ها هو خيك جاي. هكا. عندي en porcelaine. تسمى حاجه. تاع l'antiquité والله، عندي en porcelaine. ما تخبطش هكذا. ما تخبط ما يتكسرش، لا لا. ما يتكسرش، très belle pièce. خلاص انا جايب العباس وخلي بالك وراي مخبى. يا ريا هكذا وهكذا، ويا عمرية هكذا وهكذا، ويا ريا هكذا وهكذا، ويا عمرية هكذا وهكذا. طن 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 طن. وين وصلنا دوك؟ لمن ليا؟ ليك. رايحين يخسروا هما، لازم يخسروا. صاحبك يدومن. صاحبي يدومن. De quel droit يدومن هذا؟ زعما منين جا باش يدومن؟ ان شاء الله. لطفي. Vas-y. Ah ouais. انا نلعبوا كيف كيف. معليش خليناكم تربحوا، هيا معليش باش ما يغيظهمش الحال، ما يغيظهمش الحال، معليش. Partie ولا الصغار يقولوا. صاحبي لكن sinon في الاول. تسمى هادو ربح مالا حسين ازار مع ولاد الحومه. مع الاول كانوا صار هذه كاع لاعبين زعما شغل يضربوهم، يا كاع راي راي هذه، سبحان الله، c'est pour démoraliser l'adversaire. انا حسبت راه يلعب على الاغلاق. وهو كان يلعب على يلعب على الفتاح. معليش ماشي. هو يلعب على الفتوحات. ماشي مشكل. يخربهنا. لطفي تروح تغنينا morceau دركا. Oui. وشنو هو ال morceau الاولاني هذا؟ زغيده. يا زغيده، ها يا مالا يا زغيده، يعطيك الصحة لطفي. صغيدة ديري لاتاي يا حوالي، ديري لاتاي ها هو خيك جاي. يا لميمة ديري لاتاي يا حوالي، ديري لاتاي ها هو خيك جاي. خير جاي. يا صغيدة ديري لاتاي يا حوالي، ديري لاتاي هو خير جاي. أتى يكون مشحرة ويكون معطرة، أتى يكون مشحرة يكون معطرة، وبالنعناع والعنبر، وبالنعناع والعنبر، وبالنعناع والعنبر، وبالنعناع والعنبر. يا صغيدة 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 ديري لاتاي هو خيك جاي. يا لميمة ديري لاتاي يا حوالي، ديري لاتاي هو خيك جاي. هو خير جاي. يا لميمة ديري لاتاي يا حوالي، ديري لاتاي هو خير جاي. وعلاش علاش تخاصمنا وبلا سبة تفارقنا، وعلاش علاش تخاصمنا وبلا السبة تفارقنا. كانت الايام زاهية، كانت الايام زاهية، كانت الايام زاهية، كانت الايام زاهية. يا صغيدة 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 ديري لاتاي هو خيك جاي. يا لميمة ديري لاتاي يا حوالي، ديري لاتاي هو خيك جاي. لطفي يعطيك الصحة. هنا نوليو le son هذا اللي هضرنا عليه كيف في l'intro، الناس كاع كيهضروا راينا راي ما يهضروش les paroles، ما يهضروش، يهضروا la musique، يهضروا le son. هذا كاين un son qui est le cachet تاع راينا راي. انت يعني كيفاش جاتك l'idée على ولا est-ce que c'est accidentel، est-ce que y avait des recherches، est-ce que قريت، est-ce que كيفاش؟ donc حنا حرنا باش نبوزيو هاد la question. انت كيفاش حتى حير des générations de musiciens في ال son تاعك هذا؟ كيفاش جاتك l'idée، ولا est-ce que c'est accidentel ولا voulu ولا après étude؟ Non، c'est pas، c'est à force de travailler. راك عارف انا من 10 سنين بديت la guitare، ça veut dire 62. حبسوا الموسيقى تاعك. Et j'étais très، كما نقولوا Question، en 62 واش من جيتاره بديت بها؟ guitare sèche. كانوا خوتي يلعبوا وانا كي يخرجوا هما انا بتخبيها هكذا؟ انا نحكمها، راك نحكم la guitare و tout ce qu'ils disaient، tout ce qu'ils jouaient، كنت نعاودها موراهم، كنت نسمع هكا وفاهمه. كي يروحوا منا نحكم la guitare، je commence à jouer tout ce qu'ils disaient، hein. C'était une guitare sèche؟ Ouais، parce que هما كانوا à l'époque كنا نخدموا ب vinyle. Tu vois، عاود عاود سمع هذه، سمع par exemple نيفرام، سمع شذوقي ولا بيتر، سمع، tu vois، donc عاود للطبسي، سمع هذه، هذا l'accord ليشان، هذا ماشي ليشان هذا، tu vois، غير هكذا هكذا هكذا، وانايا نسمع pour voir si c'était juste ou pas، tu vois. J'apprenais comme ça, indirectement. J'ai appris indirectement la musique. ومع كي رحت la guitare électrique حتى علاش ال son هذاك؟ Mais après, c'est les années, parce qu'on parlait beaucoup de son. Et il y a quand même, je dois parler de Aziz Aboura quand même. Oui. Aziz Aboura, c'est un ancien musicien تاع les Basie Sessions, مع خوتي الله يرحمهم، مع رضا وفيصل، que tu connais. Et lui, il me disait, il faut que tu يقول لي كي يلعب سلطانة، كي يلعب سلطانة ولا هذه، يقول لي كيف tu vois، il me poussait، tu vois. Donc, si tu veux, le son, si tu veux, j'ai appris le son par le biais de ce que ça veut dire, c'est-à-dire de ce que quand tu écoutes, tu vois tu sens la différence des sons entre un guitariste et un autre, et un autre, et un autre. Tu vois là, le truc. Et là, moi, qu'est-ce que je faisais؟ Ben, à l'époque, les hippies, hein, c'est les années 60, fin des années 60 et 70. Donc, je jouais du Hendrix, je jouais du blues, B.B. King، كنت نلعب سانتانا، نلعب ال hard، نلعب Deep Purple، حاصل j'étais à cheval dans tous les styles de musique. ما كنتش branché غير style واحد وقال؟ Là, j'ai joué tous ces styles. Y avait pas l'autosatisfaction هذيك، خلاص مازال نزيد نبوسي. Voilà, j'ai fait ça jusqu'en 82, enfin, jusqu'à dans le studio. Et dans le studio, qu'est-ce que j'ai fait؟ Il n'y avait pas de distorsion. Il y avait un ampli نعقل، كان عنده distorsion تاع تماك. On a mis un micro champ, enfin, كي ولا le Neumann، فهمت؟ Placé en face. Et j'ai mis de la distorsion في l'ampli تماك. J'ai saturé. Il y avait à côté de moi Miguel Yamba, le bassiste. Il y avait David Voutoukulu. Et قلعنا. قلعنا et si tu veux, eh ben, j'ai obtenu le son هكا naturellement. Tu vois, si tu veux, c'est pas question de chercher ولا. Ben, c'est parti comme ça dans mon style, c'est ma manière de jouer. Parce que quand tu écoutes ma guitare، بالك si tu vois Satriani وكاع، تسمع Satriani ولا Steve Vai ولا، on a à peu près le même son، hein. Il y a à peu près le même son, le son gros son, tu vois. Mais c'est pas la même technique. Je trouve que c'est bien. Ça pousse justement à Ça incite à la création et à la recherche surtout. Bien sûr. Parce que bon, c'est ce qu'il faut faire d'ailleurs. Sinon, Moi, je me suis cassé la tête. Par exemple, je te donne un exemple، hein. En 69, 69, 70, Hendrix, حكم ال vinyle. Le cas de Hendrix، c'est comme tous les gars des guitaristes تاع ذاك الوقت. نحكم ال vinyle، donc انايا باش le groupe دي يكون معايا يلعب كما يلعبوا groupe تاع Hendrix معاه، c'est impossible. Regarde comment je fonctionnais. Donc je foutais le vinyle، j'accrochais ma guitare et Hendrix نوخره. Tu me suis؟ Hein؟ Et si tu veux، je me concentrais sur ce qu'il y avait derrière lui et je jouais avec lui، mais si tu veux، avec son groupe. ب la façon تاعك. ب la façon تاعي. اروح انت والقاها. Donc Santana كذلك. Santana، il joue le cas par exemple، un exemple، Black Magic Woman ولا Samba Pa Ti ولا هذه ولا. I got Ah ben، انا اللي معاه sur mes improvisations et tout ça. Tu sais، j'aimais l'improvisation. J'aimais sortir du lot. Voilà، c'est un peu cette mentalité que j'ai. Je ne veux pas ressembler à d'autres. Tu vois، moi j'ai fait 14 mesures. J'ai créé 14 mesures à Habibo. بارك الله فيك، هذه تصفيق عليها هذه. تاع السوق تاع قصبه. قصبه le produit ان شاء الله et tu vas écouter, c'est complètement 14 mesures. Qu'est-ce que tu regrettes في la carrière تاعك musicale? Aïe, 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 qu'est-ce qu'il a dit? Qu'est-ce que tu veux que je te dise? شوف نعاود. مكتوبي هذا هو. Hein? Moi, je suis esprit groupe, Kamel. C'est comme toi, avec جماعة, vous étiez groupe. Il n'y a pas d'individualisme. الأنانية ما كايناش. أنا عقلية تاع groupe. من صغري groupe. Jusqu'à l'heure actuelle. Donc, j'ai été déçu. Les groupes, j'ai été déçu بزاف. شحال كاين les éléments تاع ال groupe تاعك كاع سميهم لنا شحال كاين؟ رانا ثمانية. كاين اسلام في القمبري، كاين طوطو في القمبري، كاين كويو بونكو تسمى le lead vocal، كاين زوج رابح وعمر، كاين ناسم قاعد يلعب طبل percussion امين ورشيد وانا. Lead vocal soliste, chanteur solo. كاين deux. كاين زوج, chacun son timbre و son interprétation. ليك العب ال morceau الاولاني راح تغنيه لنا دركا واسمه؟ بودربالة. واش معناتها بودرباله؟ بودربالة هذا ولي صالح. لمن ليا ولا ليك؟ ليك. ليا ولي صالح. ولي صالح بودربالة. احنا ان شاء الله نكونوا صالحين. ان شاء الله. العب ولا ما تلعبش؟ شوية. معليش نلعب شويه ولا لا. نلعب بزاف؟ نقصروا لا. Bien sûr، انا عم بالي رانا نلعبوا انت راك نقصروا معليش. بحرت له. يقولوا بودربالة في يدو سجادة يقرا في اللوحة قاري القرآن، هذا l'homme sage هذا. Oui, dans quelle région هذا وين عاش؟ بودربالة وين عاش؟ عاش faut demander aux chercheurs. صح حنا واش قالوا لنا؟ كاين plusieurs versions تما باش انايا دوكا نمدلك وين عاش ولا ما نقدرش نقول انت لك. واحد خطره posé ت واحد question لواحد ال maire en tant رحت له كنت journaliste لا شاترو رحت لل maire كنا في posé ت له question قال لي واش دخلك؟ انت صرات قلت له وين منين شكون يسكن قال لي faut demander الاخرين انا posé ت له la question oui posé. ما قدرتش parce que انا واحد قال لي واحد قال لي في الغرب، واحد قال لي في الصحراء، واحد قال لي في المروك، donc سياسة. واش حاب يقول؟ سياسة برك. او démarra تما راح يغلق لنا. سياسة برك. ما تلعبش انت تما لا. Non. سياسة كاين اللي يلعب. وهكذا. ما كانش. كاين اللي يلعب. ما كانش. غير هذو اللي يلعبوا الدوس والكات اللي يلعب. حنا نهضروا هاي خليتك تربح هذا باين باللي عنده علاقه مع بودرباله يا بودرباله ماله هروح جوز تغني انا ماله. يعطيكم الصحه. En attendant ال groupe ي préparer روحو بودرباله ولاد بومبرا. نشوفوا بودربال سيدي بودربال. يلا بودربال بامبريما يا ويا دايمو ربي بودربال بامبريما بودربال. يلا بودربال بامبريما يا ولا اله الا الله بودربال بامبريما بودربال. يلا بودربال بامبريما يا ويا الراية الحمراء بودربال بامبريما بودربال. يلا بودربال بامبريما إيه يلا بودربال. يلا يا ولا اله الا الله بودربال. يلا إيه يلا بودربال. يلا بودربال. إيه يلا بودربالة بامباري ما بودربالة. إيه يلا بودربال بامباري ما بودربال دايمو ربي بودربال راية الحمراء بودربال بامباري ما بودربالة. يلا بودربال يلا بودربال. إيه يلا بودربالة بامباري ما بودربالة. يلا بودربال يلا بودربال. إيه يلا بودربالة يلا بودربال. يا ويا دايمو ربي بودربالة. يلا بودربال. يا ويا الراية الحمراء بودربال. يلا بودربال. إيه يلا بودربال. يلا بودربال. يا بامباري ما بودربال. يلا بودربال. إيه يلا بودربال. يلا بودربال. يا بامباري ما بودربال. يلا بودربال. يعطيكم الصحة. الله يسلمك. شغل حاجة خفيفة ظريفة، هذا شغل على بالك كان زعما واحد يكمل يتبعهم هيدا يسمعكم يدخل en transe ما شغل. ايه هي à la base elle est faite pour ça, musique rituelle، بصح حنا نديرو موسيقى الديوان. ماشي le rite، ماشي le rite. لا لا، ماشي le rituel. ما تذبحوش الدجاج. ما ذبحوش الدجاج، سرادك لا فلالس لا. نديروا هاد la partie تاع على المكشوف. على المكشوف واش معناتها؟ معناتها كل واحد تلعبوا نشوفوا كل واحد يبين يدو. تسمى ما كان لا حنا pour la transparence. الشفافيه. الشفافيه بلا ما تشفافيه. تسمى الا كنا يدينا مغلوقين وخسرنا، علاش خلينا نشوفوا وخسرنا اربح. انا على بالي بلي راح يديماري يربح حسين ازار، راح يربح، ربح d'avance، ها ربح d'avance. هذا حب يقول كرمه هكذا، تسمى راح تاع الربحه، نوليو نسميوك رابح ازار. Investissement. Investissement double six، ها محطو هايا ليك ما كانش، ها ما عندوش معليش. عندها الخير هو. انا نبدا بهذا. ها. Blanc. حسين ما عندك. عنده. هاك double quatre. ها هاو سلكت معليش انت. هاي. بكل روح رياضيه يعني بلا روح موسيقيه. Oui، نحط ثقيل انا يا خويا. حليت استوديو في دارك لطفي. اه، صافي واحد. À usage personnel ولا؟ À usage personnel, ouais. Mais je rends des services. Des amis هكا ولا je rends sans problème. C'est l'amour du métier, un studio, ça coûte, hein. Bien sûr. ليا دركا هاني نلعب ها. Mais c'est un truc professionnel. Cabine, grand truc, à peu près ça. Hein. Pas complètement ça, mais. طحطحة خلاص. Ah, non. طحطحة, c'est un lieu très très bien, طحطحة. في القرابة عندنا حنا طحطحة. C'est un lieu où, à l'époque, c'était le théâtre en plein air, c'était صحاب الفوعة, c'était صحاب الشيخ دحو بال violon. Les années 60, 70. Oh, ouais, c'était formidable. C'était petit Paris تاع صح hein. Oui. Et les femmes, enfin, et les filles chez Abel Abbas, c'était le vélo. Hein. كان ال vélo هذاك الوقت. Ah, نقول لك madame, vélo normal. Donc, بصح كاين les musiciens اللي صحاب الراي ي reproche ال groupe راينا راي هذيك الاغنيه تاع يا الزينه، يعني كي يقول فيها الفن والراي خارج من بلعباس، يقول لك الراي ما خرجش من بلعباس، خرج من وهران. عودت بطلت ما خرجش كاع. لمن دركا؟ هيا خلاص عاودنا. العب لطفي هيا معليش. Pour moi. نعم. هذا بصح ما تحقرش. لا، هذا خاطر المكشوف صافي يبان. ها. الحقار والحنين يبان. Voilà. باينه بصحتك. هذه خبيت هذيك يلا. لطفي تغني لنا اغنيه واحده اخرى. اي. نوض هولنا encore une fois، عاود زهينا فرحنا، la bonne musique, les bonnes notes, la musique de recherche, la recherche musicale. نجيبو un morceau, un ancien morceau Oui. De عمرنا. Oui. Intitulé ما درت والو. وانت ما درت والو صح؟ ما درنا والو حنايا، والله ما درنا والو، au contraire, on a aidé beaucoup de monde. ما درت والو، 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 ولا رايي ولا رايي ما فهمت والو، ما فهمت والو، ما درت والو، ولا رايي. وصبرت ونهميت يا حبابي مصحبة يا نقيلوني، جريت ومليت ويا حبابي مصحبة يا نباركاني. وآه هاي ودي ما درت والو، غير على العادة ظلموني وياه. آه هاي ودي ما درت والو، يا وغير هما بلاوني ويا أنا ما درت والو، ما فهمت والو، ما خونت والو، وعلى رايي وعلى رايي. ويا الغافل تندم ما يخليك تدير الدار، يبيع ويشريك ويا ناسي وتصيب روحك في السوق الحمار. آه. عودي ما درت والو غير هما بلاوني ويا هاي ودي ما درت والو يا وغير هما بلاوني ويا انا ما درت والو ما فهمت والو انا ما درت والو على رايي وعلى رايي ما درت والو ما فهمت والو ما درت والو. اسمع les parties تاع لا خلاص تاع ال demi نزيدوا اربعة partie اه لا لا اه لا لا اه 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 حب يقول اه هاي ليك اربعة هاي اربعة هاي اربعة découvert ولا سكادرو هادوك نوليو صحاب انا وياك وهما بين زوج هاي. الموسيقى توكل في بلادنا ولا ما توكلش حسين؟ توكل répondez كاع من ثلاثة، vous êtes tous concernés. اي. او ولا على بالو فينا. تسمى واش بقى كي répond هكذا معناتها تاع réponse تاع الشبعه. اي شعري ما بقاش هوا. خليني نلعب هنا parce que عندي حجره كبيرة انا. اه خلاص الله نعاونو. توكل un célibataire. اه واحد كي يكون marié تاكلو. تاكل لا تكل عليها. راح. جميلة جميله، هاي لك هاي لك هاي لك هاي لك هاي لك. حسين يربح هاد الخطره، يربح لطفي، لازم نربحوا انا pour sauver l'honneur. الله يعيشك، هاي oui ما يلعبش ليك لطفي، ليك لطفي. بالك ما تقولش بلي انا نوريك في يدي هاي زعما كي ندير كلشي. لا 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 لا، ها هكذاك هاني، لا لا، هاي ليك هاي ليك. ما لعبتش انا، ها لطفي ما لعبتش ما لعبتش ما لعبتش ما لعبتش انا لطفي ما لعبتش ما لعبت. خمم خمم عاوز. صح صح، خف علينا خف علينا. oui اوف ربحنا. ربحنا احنا، ربحنا وانتم ما روحوا ربحونا. وحنا نحبوا راينا راي، احنا نحبوك كيما راك، نحبوك parce que باش راك وواش راك تخمم وباش راك تخمم. وزيد دوك عندنا باش نوري لك بلي نحبوك وانت تحبنا. على بالي بلي تغني لنا morceau، واش ال morceau تغني لنا دركا؟ جلول. اليك تحية من ال public، يعطيك الصحه. البنات هايمين فيك تلقى الشيطان سلطان. تلقى خوك يتاجر فيك هدي الدنيا ما نزيد عليك. تلقى القهاوي زهرة فيك تلقى الشيطان سلطان فيك. تلقى البنات هايمين فيك هدي الدنيا ما نزيد عليك. كلو حبيبي كلو حبيبي هاك. بالله يا خويا باغي نوصيك هذا كلامي وفهم بالي. بالله يا خويا باغي نوصيك هذا كلامي وفهماني. تلقى خوك يتاجر فيك دي دنيا ما نزيدها. تلقى خوك يتاجر فيك هدي الدنيا ما نزيد عليه. جلول حبيبي يا هاي جلول حبيبي هاي. شلول بيبيها جلول يا سي حبيبي جلول. لطفي، واش عندك تقول؟ واش هو le message، la dernière phrase تاعك؟ واش تقول ال public اللي راه يشوف فينا، اللي يحبوا راينا، راه اللي يحبوك انت، اللي يقادروك، اللي يتبعوك من نهار اللي بديت، واش عندك تقول؟ انا ce que je leur dis، je suis encore là، مازالني هنايا. رانا هنا. Ouais. Donc ان شاء الله je leur ai promis un produit، ان شاء الله dans quelque temps يكون في السوق. واش وقتها زعما، en combien de temps هكذا؟ 2014 هذايا؟ Ouais, il faut compter 2014 parce que ça fait bien longtemps. Donc, ما نروحوش في 2014، ما نروحوش 2015 يخرج produit جديد. Ouais, mais par contre, j'ai fait des choses à côté. Hein. ها وشنو هما؟ أنا j'ai oublié de te le dire, ça quand même, je dois. Ben, j'ai fait la musique، la BO تاع الفيلم حراقة بلوز تاع مصطفى حداد. Oui. Donc j'ai fait toute cette bande-là. C'est une grande première pour le film algérien en tant que musique moderne. J'ai pensé à ce que ce film-là soit accompagné d'une musique contemporaine. حسين، واش عندك تقول ال public اللي يتبعك، اللي يحبوك، اللي يسمعوك، اللي اش نقول؟ انا نقول لك ميرسي، راك شغل كي لي بيكيتني الخطره هذه، كنت راقد شويه، هكا رديتني يعني نشوف صح. تلفزيون منا ها. اليك الخط، الكلمه الاخرى ال public هذا. Voilà، تاع البمبرة هنايا، c'est toujours un honneur لينا نتلاقاو مع الشيخ لطفي، مع حبيبنا كانيت. حنا عندنا un slogan في le groupe تاع ولاد بمبرة، هي la musique raconte l'histoire. يعطيكم الصحة. حسين، نسلم عليك، يعطيك الصحة. خويا لطفي، نسلم عليك، يعطيك الصحة اللي جيت حضرت معنا في l'émission هذه. بارك الله فيك. Beaucoup de plaisir. Le plaisir est surtout pour moi. بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة، إن شاء الله ما تكون زعفت علينا. يعطيك الصحة، ما تكونوش تقلقوا، عاودوا نريحوا. يعطيكم الصحة انتم اللي راكم تشوفوا فينا، يعطيكم الصحة اللي سمعتونا، يعطيكم الصحة اللي تبعتونا. إلا غلطنا معكم، encore une fois نطلبوا منكم تسمحوا لنا. مدام، يعطيك الصحة اللي جيتي عندنا. لطفي، يعطيك الصحة. حسين، ولاد الحومة، ولاد بمبرة، إن شاء الله نتمنى لكم النجاح، إن شاء الله تخرج الألبوم تاعكم، إن شاء الله ال prochain album تاعك لطفي يدير حالة كالعادة، j'en suis sûr. حسين كيف كيف، ان شاء الله تدخل الاستوديو هذه الخطره، تفطن، تحبط من البونك وتروح للاستوديو. وانتم ان شاء الله تكونوا ما قلقناكمش، تكونوا جوزتوا البايس هذا عجبكم. الا غلطنا، نعاود نقول بلي الا غلطنا معكم نطلبوا منكم تسمحوا لنا. بقوا على خير، منا السمانه الجاي ريحوا وين حبيتوا، مع من حبيتوا، بصح دائما ناس ملاح. وما تنساوش باللي الدراري الصغار لازم يكبروا فنقه بنقه عنقه باش يولفوه وباش يولفوه. بقى على خير، صحيتو، ciao ciao. نخليوكم مع morceau واحد اخر تاعنا، improvisation مع les Good Noise. يعطيكم الصحه، بقى على خير، بقى على خير، بقى على خير، صحيتو، بقى على خير. هاي لك la preuve اللي تسلمنا، صحيتو. بلاد musique والراكية، يا بلاد musique وين راكي يا عزيز؟ عزيز خويا، راك في باري. خلي صاحبك كمال هنايا، بصح راه très très bien، تخافش عليه، بعد على روحه.